السلام عليكم يا جماعة. كلمة قبل ما نبدأ، ما تنساوش البارتاج للفيديو في لي جروب نتاع الباك ومع صحابكم، خاطر بالرسمي حاجة تزيدني موتيفاسيون وتفرحني وتخليني نزيد نهبط لكم بقية الفيديوهات. باش ما نطولش عليكم، ان شاء الله اليوم باش نحكيو على لي كا دي جين ليي ولي كا دي جين انديبوندون، باش نحكيو على فريكونس دو ريكومبيني وديستانس دي اونتر دو جين. باهي نبداو. احنا في الفيديو اللي تعدى حكينا على هذه ان كا دو دومينانس ابسولو لي بروبورسيون باش يجونا في الاف 2 باش يجونا 9 سور 16 و 3 سور 16 و 3 سور 16 و 1 سور 16، وخلنا لهنا اللي لي دو جين هما سون انديبوندون. هذه كا ان شاء الله زادا اليوم باش نزيدكم دي بروبورسيون تعرفوا بهم لي جين انديبوندون والا ليي. به لهنا لي كا دو جين انديبوندون، la relation لنا entre l'allèle de chaque gène. باهي عندي en cas de dominance absolue اللي حكيتها لكم المره اللي فاتت، ديما ريزولتا في الاف 2 باش تكوني 4 فينوتيب، الفينوتيبات يكونوا 9 sur 16 3 sur 16 و 1 sur 16. والتيست دو كونفيرماسيون اللي هو الريزولتا نتاع التيست كروس ديما باش تكون لنا هذه ريزولتا ان كار ان كار ان كار ان كار اللي هي 25% بور شاك فينوتيب. باهي هذه نتصور حفظتوها. توا ان كا دو دومينانس افيك كودومينانس، اش معناها؟ احنا ما ديما نحكيو في الدي ابريديزم على دو جين ديفيرون عندهم ديزاليل ديفيرون هكا ولا؟ باهي كودومينانس معناها عنده دو زاليل، اما فما حتى واحده من لي زاليل هذوك موجوده في الفينوتيب. دونك لهنا نحكيو على كودومينانس، ما فما حتى اليل غلبت. باهي متفاهمين؟ لهنا اذا كان عندي كام تاع دومينانس افيك كودومينانس باش يجيونا 6 فينوتيب اللي هما باش يكونوا 6 sur 16 3 sur 16 و 3 sur 16 و 2 sur 16 و 1 sur 16 و 1 sur 16. هذيا هي باش تجينا هكا الريزولتا نتاع الاف 2، وديما في التيست كروس التيست دو كونفيرماسيون باش تجيني انكار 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 انكار. باهي لهنا في دو جين افيك كودومينانس، دو جين افيك كودومينانس معناها لهنا مانيش باش نحكيو على دومينانس ابسولو، ما فما حتى اليل من اللي موجودين ظهروا. باهي باش تجينا 9 فينوتيب 4 sur 16 و 2 sur 16 و 2 sur 16 و 2 sur 16 و 1 sur 16 و 1 sur 16 و 1 sur 16 و 1 sur 16. وكالعادة في التيست كروس 4 فينوتيب باش يجونا 25% 25% 25%. لهنا نحبكم بالله تفهموا حاجة، هذوما احفظوهم سهلة برشا، احفظوهم. شفت لهنا باش يطلعوك 9 فينوتيب و 6 فينوتيب و 4 فينوتيب، لهنا هذوما الكل ديما في التيست كروس كي باش نعملو كروازمون مع لوموزيغوت ريسيسيف ديما باش تجينا 4 فينوتيب هو يعطونا هذوما. ديما خذها قاعدة هذه، ما نحبكش تنحيها من مخك، احفظها. هذوما لي كا نتاع دو جين انديبوندون، تصور مفهوم؟ باهي نتعداو لي كا نتاع دو جين ليي. عندي لهنا لينكاج بارسيال، باهي يعني ليزون بارسيال. إليا ان كروسينغ اوفر كي يبدا عندنا ليزون بارسيال ولا لينكاج بارسيال، عندنا كروسينغ اوفر. باهي الريزولتا ديما في الاف 2 باش يكونوا عندنا 4 فينوتيب. الكات فينوتيب هذوكم راني نحكي لكم على كا دو دومينانس ابسولو. كا دو دومينانس ابسولو عندي لي 4 فينوتيب هذوك من الريبارتيسيون نتاعهم باش تكون ديفيرونت عن 9 sur 16 و 3 sur 16 و 3 sur 16 و 1 sur 16. ساهل ولا لا؟ تصور مفهومة. لهنا اش قلت لكم؟ لهنا اش قلنا؟ قلنا اذا كان 4 فينوتيب يعطونا هذوما، يعطونا 9 sur 16 و 3 sur 16 و 3 sur 16 و 3 sur و 1 sur 16. اذا كان باش تكون عندنا 4 فينوتيب والكا دو دومينانس ابسولو لازم تكون الريبارتيسيون ديفيرونت على 9 sur 16 و 3 sur 16 و 3 sur 16 و 1 sur 16. هذوما حاجات لازمكم تحفظوهم. باهي وفي التيست كروس عندي 4 فينوتيب، ال 1 moins p sur 2 و 1 moins p sur 2 و p sur 2 و p sur 2. باهي هذوما اجا حنفسرهم ومن بعد نرجعو نشوفو الريزولتا نتاع التيست كروس. باهي هذه ان كا دو دو جين ليي
Le test CROSS nous permet d'estimer le taux de recombinaison et de calculer la distance génétique, distance entre deux gènes. La fréquence des recombinés هي شنية البي هذيك هي النمبر دو فينوتيب ريكومبيني على النمبر دو فينوتيب توتال. باهي لهنا اذا كان تحب تبدلها بالبورسنتاج دونك تضرب في المية تلقى البورسنتاج نتاع ريكومبينيزون. باهي ولهنا عندنا الديستانس انتر دو جين هي البي هي نمبر دو فينوتيب ريكومبيني على نمبر دو فينوتيب توتال. اما جوست نزيدو l'unité هي سنتيمورغان. باهي pour mesurer la fréquence de descendance des gamètes parentaux ديما نعملو 1 moins p sur 2. و pour mesurer la fréquence de descendance des gamètes recombinés ديما نعملو p sur 2. نتصور مفهومة واضحة. هذوما حاجات ملزمكمش تنساوهم احفظوهم. باهي نرجع وين كنا. لنا ال 1 moins p sur 2 هذوما بالنسبة للجاميت بارونتو هكا ولا لا. و p sur 2 p sur 2 بالنسبة للجاميت ريكومبيني. واضح. إذا كان لقيناهم لي بروبورسيون بلوز élevées على ال 1 sur 4 بالنسبة لي فينوتيب بارونتو ولقينا لي بروبورسيون فيبل pour les phénotypes recombinés معناها لهنا عندي cas de deux gènes liés avec liaison partielle. تصور مفهومة ومبسطة على الآخر. به نتعداو هذه حكينا عليها. لهنا cas de deux gènes liés. به linkage absolu اللي هو liaison absolue. به الليزون ابسولو شنو باش تعطينا هذه الريزولتا ديما في الاف 2 باش تكون 2 فينوتيب 3 sur 4 و 1 sur 4. نحكي في الكا دو دومينونس ابسولو. كا دو دومينونس ابسولو في الريزولتا في الاف 2 باش تكون 2 فينوتيب 3 sur 4 و 1 sur 4. والتيست دو كونفيرماسيون لو تيست كروس باش يعطينا 2 فينوتيب 1 demi 1 demi. Donc là, la conclusion شنية عندي c'est le cas de deux gènes liés avec liaison absolue وإلا avec linkage absolu. واضح نتصور. شدوهم هذوما حكايات هكا موجود التابلو قدامكم. حط ورقة وستيلو نقل على التابلو احفظهم الحاجات هذوما. به الفيديو لنا يوفى. نون برانسيب كملنا الكور. ممكن نخدمو ديزيكزارسيس مش عارف الحق. به تنساش باش تعمل لو ماكس نتاع البارتاج في لي جروب فيسبوك نتاعكم نتاع الباك الكل ومع اصحابكم واعملوا لايك للفيديو خاطر بالرسمي راهي حاجه موتيفيني على الاخر باش نزيد نهبط لكم لي فيديو. سينو ميرسي بوكو وان شاء الله ربي ينجحكم.